بسم الله الرحمن الرحيم. انا بقالي فتره كبيره معملتش فيديوهات، بس اللي طلب مني حاليا في الفتره دي كان كله بيتكلم عن الفتيل ومشاكل الفتيل والقصص دي كلها. فاحنا النهارده هنتعلم بقى ان شاء الله نعمل فتيل كامل. كنت انا نزلت فيديو قبل كده ازاي نشمع الفتيل. دلوقتي احنا هنعمل فتيل كامل بالقاعده بتاعته زي ما حضراتكم شايفين كده. اول حاجه بجيب القواعد دي بتتباع لو حد من القاهرة أو من مصر بيجيبها من باب الشعرية موجودة وسعرها رخيص زي ما انتوا شايفينها كده. وبجيب الخيط بتاعي اسمه خيط بتاع شمع أو دبار أو أيا كان المسمى، بحضره كده. وبجيب شمع، أنا عندي هي علبة، بجيب الشمع كده وأحطه في العلبة دي وأبدأ أحطها على النار. على ما تسيح أكون أنا قطعت الخيط بتاعي أهو فقرة، وببدأ ألفه بالشكل ده كده اهو، وبسيب له طرف كده عشان اقدر ان انا اشيله بعد ما ياخد التشميع بتاعه. كده خلاص وساح معايا الشمع اهو. وساح معايا اهو كله، واقوم حاطه هنا كده، واقوم جايب حاطط فيه الشمع يا دوبك ثواني كده، وببدأ اطلعه اهو. وكنت انا عملت وسيلة مساعدة ليا ان انا بعمل خشبتين كده بالشكل ده شايفينه، وكل واحدة فيها عدد مسامير معين. بقوم انا جايب كده حاططها في الطرف، واجي هنا احط الجنب التاني، بنشر عليها الخيط بتاعي بعد ما شمعته بالمنظر ده. ما بياخدش في ايدي ثواني وهتلاقيه خلص خلاص. ببدأ ان انا اخد كده وكده اتشمع خلاص. باخد المقاس اللي انا عايزه، مثلا الطول ده، طبعا كل ما الشمع يكون بارد كل ما يبقى التخانة بتاعتي اكبر، يعني تخانة الفتيل نفسه تبقى اتخن لما الشمع يبقى بارد. كده خلصت اهي، كده عملية التشميع خلصت. ببدأ بقى في المرحلة التانية، بجيب كده اللي احنا قلنا عليهم دول القواعد، بستخدمهم كقاعدة، بحطهم كده جنب بعض اهو، واجيب مسدس الشمع احط نقطة كده في كل واحدة، وابدأ احط جواهم الفتيل بتاعي بالشكل ده. وانتظر بس كده ثواني صغيرة، هتلاقي ايه الشمع مسك معايا.
دي كده خلصت، واحدة كاملة اهي بالتشميعة بتاعتها اهي، يديني الشكل ده. بعد ما ينشف اهو، الشكل زي ما انتوا شايفينه كده. بالقعدة بتاعتها. يلا بالتوفيق للجميع ان شاء الله.